فخور بجيشنا العظيم الذي سيكون بعد إنفاق المليارات من الدولارات التي تم الموافقة عليها بالكامل الأفضل في التاريخ. لن يكون هناك أي شيء يضاهيه. هكذا تفاخر ترامب في تغريدته بعد ساعات من الطلعة الجوية اللي استمرت لساعة على سوريا. كان هذا هو الموجز الأليم، وإليك التفاصيل المخزية. ترامب قبض مليارات الدولارات من الخليج ثمنا للاستعراض العسكري اللي عمله على سوريا بشار لمدة ساعة. ترامب عمل الشو وقبض، واسمه نفذ وعده بالضرب، وكلامه ما وقعش على الأرض، وإلا ما حدش كان هيصدق أمريكا بعد كده لما تقول هنضرب. مدير مسرح العرائس فعل كل هذا في ليلة الإسراء والمعراج وعشية القمة العربية اللي هيحضرها الزعماء العرب في المنطقة الشرقية في السعودية خوفا من صواريخ الحوثي حال انعقاد القمة في الرياض. قال لك قمة قال وزعماء وليلة الإسراء والمعراج. أي حضيض يا رب كتبت علينا أن نتنفسه ونلمسه. بشار من أكبر الرابحين، فما الذي يحتاجه السفاح أكثر من شبه تمثيلية، شبه ضربة يتلقاها وهو في مخبئه ليخرج بعدها ويقول أنا بطل، لن أركع للمعتدي، الضرب لن يثنينا عن محاربة الإرهاب. من ألقى حجرا على بابك اللي هي أمريكا معتدي، ومن يبات في سريرك منذ سنوات روسيا ليس محتلا. عجبت لمؤيدين بشار 7 سنين وكل الناس محتلة سوريا. جت على ترامب مصر المنقلبة واللي بتلعب على كل الإحبال ضربت حيث بيس، وطلعت الخارجية بيان لخصه جمال سلطان بأنه لا يذكر واقعة محددة ولا يدين أحدا ولا يغضب أحدا ولا ينتقد أحدا ولا يشير إلى أحد. ولولا أن البيان ذكر اسم سوريا لما علمنا عن أي شيء أو عن أي بلد يتكلم. بيان يحوي المادة الخام للتعريض في كوكب الأرض. معلش، دي مشكلة إن بنطلونك يكون ملك ثلاثة مختلفين، فما تبقاش عارف تلبس ولا تقلع ولا تنزله شوية. لكن الأوامر جت للإعلام المصري إنه يذكر الناس إن سوريا زي مصر العالم بيحارب رؤسائها الأطهار البشار والسيسي، فليكن ما حدث من ترامب زي العدوان الثالث. هكذا جاءت الأوامر. عدوان ثلاثي جديد، ضربة لم نكن نتمناها، عسكرية ثلاثية أمريكية فرنسية بريطانية على العاصمة العربية دمشق. نفس الدول اللي عملت الغزو على سوريا ومعاهم قطر ومعاهم تركيا ومعاهم إسرائيل. ضربات من عدوان ثلاثي، تحالف ثلاثي قاتلة. مع ان الاعلام المصاب بفيروس التعريض والكذب اللا ارادي كان بيعتبر احتلال بوتين لروسيا عملا عظيما. احتلالات روسية ضربات جوية ضد تنظيم داعش في سوريا. الحرب في سوريا يا جماعة بقول لكم دلوقتي روسيا دخلت، ده لعب كبير بقى. أخيرا بقى حد ضرب في الجيش الإخواني. الروس وروني الضرب عملوا إيه الروس؟ دي روسيا، نعم ده الجيش الروسي، ده السلاح الروسي، ده بوتين. روسيا وضرباتها الجوية أوجعت داعش، شغال كأنه موجود في المكان ده بقاله 20 سنة، حافظ المكان. وضربوا بقى مع داعش على النصرة على السلفيين. ده بيواجه الإرهاب؟ نعم بيواجه الإرهاب. إصرار روسيا على عدم تقسيم سوريا. يجي واحد بقى يجي يتكلم روسيا بتستهدف المعارضة، احنا راضيين. لا محل للاستغراب هنا، لا اندهاش. نحن في بركة آسن ماؤها، فالأصوات الحقيرة التي تنكر قتل الناس وضربهم بالكيماوي لن تتورع عن ارتكاب أي عهد. أيوة، إعلامنا العفن ينكر الضرب بالكيماوي من أساسه. ألو، بكلمك من حلب. أي في إيه؟ وبينزل دم ومش متعور ووشه مليان بودرة. قلت إيه ده مضروب بقى من حلاق؟ يكون حلاق ضربه بصاروخ بودرة ولا حاجة؟ في إيه؟ أين الكيماوي في سوريا؟ عندنا فيديو بيأكد الفبركة بتاع الكيماوي. كل اللي بيحصل ده والله العظيم تمثيلية، مسلسل معمول. يجيب لك أطفال، الحق الأطفال بيتضربوا، الحق الستات بتتضرب، يغير الفيديوهات دي يروح ليبيا يطلع لك نفس الفيديوهات. أين أسلحة الدمار الشامل ولا أسلحة الكيماوي؟ أين الكيماوي؟ الكيماوي بيتضرب، فأي حد في المنطقة اللي فيها كيماوي بيموت أو بيتعور أو بيصاب. هتجيب لي 2 أطفال أو 10 أطفال بيتقتلوا؟ ماشي. لماذا يضرب بشار الأسد الدومة بالغازات أو يضرب شعبه ليه؟ حضرتك هتقول لي أنت رابط
هذا الدكتاتور بهذا البلد. ممكن يضرب بالبراميل المتفجره، يضرب بالمدفعيه، يضرب باي حاجه. لازم نبلع الزلط عشان سوريا ما تتدمرش اكتر من كده. زمان كان أحقر من يمثل القبيلة هم شعراؤها إن كانوا غاوون، والآن أقذر من يمثل الشعب هو إعلامه إن كانوا فاجرين. السيسي وإعلامه فاجرين. السيسي وإعلامه لا يمثلوننا ولا هم مصر أو إعلامها إلا بنفس القدر الذي يمثل فيه الأسد سوريا هو وإعلامه، اللي نشر له فيديو بيتمشى في قصره بعد الضربة اللي قالت فرنسا إنهم أطلعوا الروس على موعدها وأماكنها. نفس الحقارة والدناءة، نفس الوساخة فلا ريب. قال لك أمريكا تضرب الأسد، بعض الناس اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. أمريكا حصرت الثوار ومنعت عنهم الأسلحة النوعية مع إيران وروسيا وبشار، ومنعت سقوط بشار. أمريكا النهاردة أعطت الأسد قبلة أخرى للحياة. أمريكا إنهم ينصبون على المغفلين ويستولون على أموال الأمراء والسلاطين. دي ملخص الحكاية. كلهم متواطئون، كلهم يتاجرون، والشعب السوري ومن وراءه الشعوب العربية تدفع الثمن. سوريا أصبحت مثل قطيع ثيران بقائد سفاح مجنون، من معه أو عليه تحت نيران أمريكا وروسيا وإيران، ومن عاش اللي عاش منهم سكن المخيمات أو هاجر في اللانشات. بشار دخل بيهم لمنطقة المفترسين ويتنافسون ويتلذذون الآن وهم يقسمون الضحية، من يأخذ الورك ومن يأخذ الريش. ودمشق تصرخ لعلها تسمع القادة العرب في الخبر أو الظهران، القادة العرب المنقسمين بين خدامين لترامب وخدامين لبوتين. سوريا بتقول لهم نحن بخير فخبرونا عن حالكم أنتم، خبرونا عن حالكم يا زعماء العرب. أنا دمشق يا أمة العرب، أنا التي أعدت قوافل الغزاة فهيهات هيهات أن تعدموني. أنا دمشق يا أمة العرب، أنا التي أعدمت قوافل الغزاة فهيهات هيهات أن تعدموني. أنا عاصمة التاريخ ولا تاريخ بدوني. أنا عاصمة التاريخ ولا تاريخ بدوني. أنا ماء وضوء محمد ودرب المسيح في عيوني. أنا دمشق، أنا برغم كيد الكائدين، أنا دمشق برغم غدر المعتدين، أنا الطلقة التي تجتاح زيف كل الزائفين. أنا دمشق يا أمة العرب، أنا دمشق يا أمة العرب، أنا من قاتلت غزاتكم بدماء عروبتي، فهل سعيتم اليوم كي تقتلوني؟ أنا دمشق أيها العرب، قد تسقطون الشمس ولكن هيهات هيهات أن تسقطوني. الله غالب. لك احنا ولا الحرية، وحدة تنادي حرية، رد علينا بالرافع أعداء الإنسانية. ويا بشار ويا كذاب وتضرب أنت وهالخطاب الحرية صارت على الباب، ويلا ارحل يا بشار.